ستوكك راهو مضبوط الليلة بالوحدة الوحدة. تعرف شكون اللي مازال ما خلصكش ومن وقتاش، وشحال من ليلة تقعدها تنكل في الفاكتورات في cahier ولا في Excel. إذا راك مسير تجارة الجملة، هذا الدقائق ليك. نوريك شاشة بشاشة كيفاش الموارد يتكفل بنهارك كامل، من الشراء حتى خلاص العمال و stock والبيع والتحصيل بيناتهم. كل مرحلة مرقمة وتقدر تعاودها وحدك. المرحلة الأولى، نبداو بالصباح. تحل salle distribution بركة وتشوف بضربة عين شحال بعت اليوم، وش باقي ما تخلصش، وش ناقص في ال stock. كل رقم تكليكي عليه تبدا من المشكل توصل للشاشة اللي تحله لك. المرحلة الثانية، كل fournisseur عنده حسابه، وش طلبت منه، وش خلصت له، وش مازال عليك. ما تحتاجش تعيط له باش تعرف وين راك معاه. المرحلة الثالثة، دير commande لل fournisseur تاعك، conservé في الساحل. كي توصل السلعة تفاليديها، والكميات يدخلوا له stock وحدهم، ما تكتب والو مرتين. وسوم الشراء يخدم من بعد باش يحسب لك ال marge الحقيقي تاعك، ماشي بالتقدير. المرحلة الرابعة، هذا الكتالوج تاعك، كارطون زيت المايدة تاع 5 لتر ب 3600 دينار والباقي كامل. كل منتوج فيه سوم الشراء، سوم البيع، ال marge، والحد اللي يعلمك كي يقرب يخلص، وترتبهم بالفئات هنا l'épicerie باش تلقاهم ب clic واحد. المرحلة الخامسة، عندك fichier Excel من قبل، تدخلوا كيما هو بلا ما تعاود تكتبوا، وتخرجوا وقت ما تحب لل comptable ولا للبنكة. المعلومات تاعك تبقى ليك، حتى واحد ما يحبستها لك. المرحلة السادسة، زوج بوتونات يربحوا لك أيام: السكانار باش تدير الجرد بالتليفون، وإتيكيتات الكود تطبعهم وتلصقهم على الرفوف. تسكاني والكمية تتصحح وحدها. خلاص العد في ال cahier. المرحلة السابعة، إذا عندك حانوت و dépôt، كل واحد عنده stock تاعو، تعرف وش راه وين وتحول من واحد للآخر. شركة وحدة وبزاف بلايص وين تخزن. المرحلة الثامنة، لزبون موالف تدير له فاكتورة قانونية فيها ال NIF تاعك وال registre والترقيم القانوني، وحق الطابع يتحسب وحده بال barème الساري كي يخلص كاش، ما تحسب والو بيدك. المرحلة التاسعة، الزبون يحب السوم قبل ما يلتزم، تخرج له proforma ولا devis، وكي يقبل تحوله الفاكتورة ب clic. ال bon تاع التسليم هو اللي خرج السلعة من stock، الفاكتورة ما تمسوش. المرحلة العاشرة، كل فاكتورة تبين لك وش تخلص ووش باقي. زبون يخلص على 3 مرات، تسجل كل في رسومون بطريقته وتاريخه، وتشوف بضربة عين شكون اللي مازال عليه الدين. المرحلة ال11، journal البيع، هو بالضبط وش يطلبوا منك ال comptable كل شهر، راه واجد بالتاريخ اللي تحب وتقدر تخرجه، ما تبقاش تقضي لياليك تنقل في الفاكتورات في طابلو. المرحلة 12، الكاسة تاع الحانوت وال compte ال bancaire في بلاصة واحدة، كل دخلة، كل خرجة، كل versement في البنكة، تعرف وش عندك بلا ما تستنى آخر الشهر ولا مجية ال comptable. المرحلة 13، كل client محتمل عنده المرحلة تاعو، عيطنا له، مدينا له عرض، راهو يتفاوض، والقيمة تاعو. تشوف كلش قدامك بضربة عين وتعرف لشكون تعيط اليوم. المرحلة 14 والمهم، التذكيرات. تكتب نعاود نعيط له نهار 12، وكي يجي النهار تلقاها مكتوبة قدامك ومتأخرة إذا فاتت. ما تضيعش صفقة على خاطر واحد نسى يعيط. المرحلة ال15، كل خدام عنده ال fiche تاعو، ال poussette، ال contrat، الشهرية، وقتاش خدم، وشحال عنده من طفل للتخفيض تاع الضريبة. كلش يدخل مرة واحدة برك. المرحلة 16، كونترات الخدمة، الشهادات، وثائق la CNAS. النماذج راهم واجدين قانونيين بالعربية والفرنسية، تعمر، تولد، تطبع، خلاص ال fichier Word ضايع في ال flash disque. المرحلة 17، ال pointage، شكون جا، وقتاش دخل، شكون تأخر، وشكون دار سوايع زايدة. الحساب يمشي بالقوانين تاعك انت ويغدي الخلاص بلا ما تعاود تكتب والو. المرحلة 18 والخلاص، دخل ال brut وال primات، الإيراجي و la CNAS والصافي يتحسبوا وحدهم بالباريمات الساريين. ال fiche de paie يخرج قانوني والباريمات يتبدل مع قانون المالية بلا ما تدير والو. المرحلة 19، الكونجيات تتطلب، تتقبل، والرصيد ينقص وحده. كل واحد يشوف الرصيد تاعو وانت تشوف شكون غايب السيمانة الجاية، لكي لا نقاش على الأيام اللي بقاو. المرحلة 20، كل client عنده ال fiche تاعو، الاسم، المدينة، التليفون وال NIF للفاكتورة. تشوف كل وش شرا منك وكل وش راهو عليه، وتخرج القائمة كاملة كي تحتاجها. المرحلة 21، ال DV يتبع الحالة تاعو، مسودة، مبعوث، مقبول. تعرف أي واحد راقد وأي واحد يستاهل المتابعة، وكي يتقبل يولي فاكتورة بلا ما تعاود تكتب سطر. المرحلة 22، التحاليل يجاوبوك على الأسئلة المهمين: شكون خير client عندي؟ أي منتوج راهو يتباع بالصح؟ وكيفاش راهو يتطور ال chiffre تاعي من شهر لشهر؟ هادو أرقامك الحقيقيين، ماشي تخمين. المرحلة 23، وانت تختار وش تشوف. تاجر ما يحتاجش اتيلي، تعلم غير على الموديلات اللي يخدموك والقائمة تتبسط. البرنامج يتكيف مع الخدمة تاعك، ماشي العكس. المرحلة 24، الاسم التجاري تاعك، ال NIF، ال registre وال logo، تدخلهم مرة واحدة ويبانوا على كل فاكتورة، كل fiche de paie وكل وثيقة. عمرك ما تعاود تكتبهم. ثلاث أسئلة يعاودوهم لي ديما: يخدم بالعربية؟ إيه، الواجهة كاملة. يلزم الإنترنت؟ لا، كاينة نسخة تتثبت عندك وتخدم بلا connexion، والمعلومات تاعك يبقاو في الجزائر. وفي التليفون؟ إيه، كيف كيف. هكذا شفتوا شي ديال الموارد لتاجر الجملة. ابعت لنا في واتساب، numéro راهو قدامك في الشاشة، نديروا لك الشركة تاعك بالمنتوجات تاعك، بالأسوام تاعك وبال clients تاعك، ومن بعد نوريوها لك معمرة. نص ساعة برك وما تخلص والو باش تشوف.